عمي الشيعة ترى إذا يلزمون طفل سني هسه طالع من بطن أمه ياكلونه هو بالحياة. الشيعة حاقدين على السنة، الشيعة يعني أمنية حياتهم أنه قدامهم مليون سني يوميا يقتلون بيهم، حاقدين حقد مو طبيعي. هذا الكلام نسمعه، نسمع انه الشيعة حاقدين، الشيعة كذا، الشيعة مع احترامي لهم، الشيعة مو خوش وادم، الشيعة حقراء، هاي كلام نسمعه، هذا الكلام هواي نسمعه. والله انا وصديقي ب 2021 لو 22 من 21 قلت له خلينا نسوي انجاز ونروح للزيارة الاربعينيه بوقتها. قال عمي انت بيك شيء؟ والله ياكلونا هناك، يدفنونا واحنا بالحياة. قال كل عقلك سولف، ما اروح لو تعطيني مليارات. والله ظليت اقنع بيه. المهم طلعنا بدون لا اهلنا يدرون، اهاليتنا يدرون، لان ما يخلونا نروح، الشيعة حاقدين. والله رحنا وصلنا كربلاء، اول موكب وصلنا يمه اسمه ابو الموكب اسمه عباس ابو مرتضى من اهالي كربلاء. شربنا مي يمه، اكلنا يمه. قال منين انتو؟ والله انا ساكتين ما ادري شنو. قال سنة انتو مو؟ هو قال هيك لو احنا دم ما ظل بينا. قلنا له اي والله من الانبار. حياهم الله، هلا بيهم كل الهلا، حيا الله الانبار، حيا الله اخوتنا، حيا الله هنا، حيا الله بيوتنا، بيتنا الثاني، حيا. باوع شنو هاي؟ صديقي رجع الدم بوجهه، اني رجعت لي روحي. شنو السالفة؟ شنو الموضوع؟ صديقي جيمي قال اقول لك خاف هذا بس سواليف، خاف يعني عنده غير شغلات. المهم اكلنا يمه وشربنا يمه واستقبلنا ذاك الاستقبال الزين. الموكب الثاني هم قلنا له احنا من الانبار. كان قبل قال اصعد بالسيارة، صعدنا بالسيارة. قال وين؟ قال اصعد بالسيارة على بيتي. ما مفتهمين السالفة، شنو على بيتي؟ شنو؟ قلت له يا عمي ما نصعد احنا والله ما نروح، بس اصعد. قال والله اليوم تباتون يمي وما تروحون الا ضيفكم يمي. والله صعدنا رحنا يمه بالديوان، بديوان تقريبا بالعشر 10 ولد. كان يقولهم ذولا اخوتكم من الانبار، ويقومون بوجهنا حياكم الله، هلا بيكم، هلا بالطيبين، حيا الله هنا. صديقي جاي يمي قال اقول لك خاف مسوينا كمين دول يقتلونا بالليل. قلت له والله ما ادري اني اشو هم شاك هيك. صارت الساعة 11 والله انا نمنا، قعدنا الصبح الوضع طبيعي وبعدنا بالحياة وكل شيء ماكو. استمرت الامور، كل ما نروح على موكب نقول له احنا من الانبار، يريد يشيلونا من القاع. والله العظيم صديقي يقول ما اريد ارجع للانبار، يقول اني وين ما حد مقدرني، يقول اني هن ما يقدروني، هنا مقدر معزز مكرم، الاكل الى يمي، مي، العالم تقدرني. هذا الشيعة اللي نسمع عليهم بالمواقع واللي نسمع عليهم بالواقع. العفو، اللي نسمع عليهم بالمواقع واللي شفناه بالواقع. وين اختلاف كبير عمي. والله العظيم قمت انا وصديقي بس نريد نروح على الشيعة، بس نريد نروح عليهم. العراقيين كلهم طيبين، بس للاسف كم واحد طائفي.